الأبحاث العلمية والدراسات بتقول إن أي عملية جراحية لها أعراض جانبية ومضاعفات. عشان كده احنا تحدينا الأعراض الجانبية وتحدينا المضاعفات وبذلنا أقصى جهد لتقليل الأعراض الجانبية والمضاعفات. هنتكلم النهاردة على الأعراض الجانبية والمضاعفات لعملية الشخير. مضاعفات عملية الشخير حاجة من ثلاثة: يا إما مفيش تحسن خالص يعني النتيجة صفر، يا إما نتيجة غير مرضية يعني 50% يعني العيان ما تحسنش تقريبا إلا 50%، يا إما المشكلة الأكبر وهي إن المريض ساء والتنفس ابتدى يتخنق أكتر والخنقة ابتدت تزيد. حاولنا كتير وتدخلنا عشان نقلل الأعراض الجانبية على قد ما نقدر طبعا. عشان كده من ضمن الحاجات اللي كان مركز جراحات الشخير له دور أساسي فيها هو خبراتنا اللي ليها أكتر من 35 سنة. برضو التشخيص مهم جدا، لأن من أهم مبادئنا وأهدافنا هو عشان تتعالج صح لازم تتشخص صح. عشان كده تشخيص مريض الشخير عندنا بياخد وقت وبياخد مجهود كبير، من أول ما بيخش ويتفحص وزن وطول وأكسجين وكل جزء في منطقة التنفس بيتفحص. بعد كده بيخش يبتدي يعمل منظار داخل حجرة الكشف. المنظار ده من أول الأنف لغاية الحلق، وبنعمل أشعة مقطعية في كتير من الحالات، وكمان بنضطر نعمل في كتير من الحالات دراسة نوم. كل الحاجات دي عشان نوصل للتشخيص المظبوط. جوه أوضة العمليات لينا دور ولينا كلام مهم جدا عشان نحسن من المضاعفات ونحسن من الأعراض الجانبية. من أهمها إن المريض بيتعمل له منظار تاني داخل حجرة العمليات وهو نايم. كمان الأجهزة الحديثة والتقنيات العالمية اللي احنا بنستخدمها الحقيقة بيبقى ليها دور كل يوم، وإن هي بتقلل لنا الأعراض الجانبية، زي مثلا جهاز الراديو فريكونسي، زي جهاز الكوبليشن، زي جهاز الليزر، وأحدث حاجة طبعا موجودة دلوقتي هو جهاز الشيفر اللي بنتدخل فيه في حاجات كتير جدا. لازم تبقوا عارفين إن وجود الأجهزة هي عبارة عن تولز، أدوات في إيدينا، كل جزء أو في العملية بنشتغل فيه وبنتعامل فيه بجهاز معين. ليه؟ لأن النهاردة في مقولة مهمة جدا في مركزنا وهي أفضل جهاز لأفضل نتائج. كمان التخدير مهم جدا في عمليات الشخير، والتعقيم مهم جدا في عمليات الشخير. وبكده بنقدر نوصل مريض الشخير عندنا إن الحمد لله نتائجنا هي اللي بتقول احنا وصلنا لدرجة ايه في علاج موضوع الشخير. ودايما زي ما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام إبراهيم.